السلام عليكم. نتمنى تكونوا على خير وبخير. نتمنىكم دائما تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. اليوم باذن الله هشارك معكم لي شوسون بلا بات فيوتي، واحد الحشوه تجي غزاله بزاف وتجي لذيذه، ولا بات فيوتي كذلك تجي مرقه غزاله ومقرمشه وسهله في التحضير. نتمنى ان شاء الله باذن الله تتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى التالي باش باذن الله تشوفوا معايا المراحل كامله. ودائما تنقول لكم شكرا لكم كاملين على حسن المتابعه ديالكم ليا وعلى التعاليق الغزاله الفنه اللي دائما مشجعاني وفرحاني ودائما تتخليوني مبتسمه مع راسي. شكرا لكم بزاف، تحياتي لكم. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير مع طريقه التحضير. بالنسبه للحشوه كي تشوفوا باش ما نطولش عليكم بزاف، درت هنايا 2 بصلات شلطتهم بالطبع. البصله دائما انا عندي كقاعده ودائما ممكن نشحرها وتبقى في واحد العلبه مده، يعني تنبغيها وتنجبدها تلقاها دائما واجده. عندي هنايا واحد التقطيعه ديال المعدنوس، عندي واحد 2 ديال الدروس ديال الثومه قطعتهم ماشي حكيتهم، عندي 2 فليفلات، عندي 250 غرام ديال لادند. بالطبع انهم ملاح ودرت له يعني الخل ودرت له سكينجبير وقت طويل بقى راقه باش يحيد ديك الزفره ديال الدجاج اولا ديال اللادند. انا عندي هنا لادند ولكن نفس الطريقه ديال الدجاج. بالنسبه للتوابل كي شفتوا عندي هنايا معلقه كبيره ديال الخضره المجففه، عندي شويه ديال الفلفله الحمراء، شويه ديال الابزار، الحر حسب الذوق. هنايا عندي شويه ديال القزبر اليابس مع واحد الملحه اللي تكون كافيه على حسب الحشوه اللي عندكم. درت العناصر يعني مع بعضياتها. غادي نزيد تقريبا واحد 2 معلقات ديال الزيت، غادي نشحر كلشي في دقه واحده. وتنبقى دائما مستمره بالتحراك ودائما النار تكون مجهده حتى تشحر مزيان، وفي نفس الوقت ان المكونات اللي ذكرت معكم كلها اختها يعني تاخذ حقها في الطياب. ها انتم معايا على ما تطيب باذن الله. كي تشوفوا درت لك المعلقه ديال الفورس باش الحشوه تتعقد، وفي نفس الوقت ديك اليدان تيتشرب كامل، وديك البصله يعني ما تبقاش طالقه الماء، يعني واخا انها مشحره مزيان الحشوه انها تتعقد. الطحين تيعقد الحشوه سواء درتو الفورس او لا شابلور اللي كان عندكم. كتشوفوا تنبقى مستمره باش ديك الطحين تيطيب، واللي ما بغاش يدير الطحين ممكن يعوض المايزين. الحشوه تتجمع مزيان تيبقى فيها باين يعني لا ليدام ولا يعني تجي حشوه عاقده بزاف، تجي سهله حتى في الخدمه. يعني من بعد ما شحرتها مزيان وطاب الطحين دابا نطفي عليها البوطه، وديك الساعه غادي نزيد عليها الفرomage الاحمر تقريبا ديك 50 غرام. دابا عطيتكم الحشوه بالقياس. كذا نقول لكم دائما تيبقى دائما الاختيار نتوما تحكموا فيه، واللي ما بغاش يدير الفرomage الاحمر ممكن يدير اي نوع ديال الفرomage اللي تتبغيو. دابا الحشوه غتساعدنا حتى ملي نجي نخدم بها غتساعدني. كتشوفوا ان هذيك الفرomage يعلك لي الحشوه، ودائما الفرomage دائما في الحشوات كاع كاملين. كتشوفوا ان الحشوه تتصبح معلكه، يعني وتا ديك الخضر اللي درت فيها ديال البصله والفلفله يعني تتماسك مع بعضها بديك المعلقه ديال الفورس مع الفرomage تيعلكها وتيجمعها في نفس الوقت. غنخلي الحشوه ديالي تبرد باش عاد ان شاء الله باذن الله نعمر بها لي شوسون ديالي. عندي لاباط فيوتي راه الفايته درتها معكم. بالنسبه تناخذوا واحد تقريبا طرف من لاباط فيوتي على حسب الحاجه اللي محتاجينها، وتنطلقها بالطبع بالكلاك باش نصوب لي شوسون بها. حتى لي شوسون بلاباط فيوتي تيجيو حتى لي شوسون بلاباط فيوتي تيجيو تبارك الله هائلين.
تنقطعها يعني بالطبع على حسب الحجم اللي بغيتو نتوما. كي تنقول لكم بان دائما الجناب اللي تيبقاو لنا في لاباط تنجمعوهم ما تنعجنوهمش. الحشوه اللي شاهدتوا معايا من بعد ما بردات ها هي. تندير العجينه اللي قطعتها على شكل دوائر، تنحاول ما امكن نسرحها هكا شويه بالثلاك باش تزيد لابارتي توسع. وتناخذ القياس ديال الحشوه كي قلت لكم بعد ما درنا ديك الطحين في الحشوه تيعقدها، وتتكون هكا مجموعه تساعد حسن. تنسد بالماء ماشي بالبيض. بالنسبه للجناب تندير هكا الماء احسن من البيض. البيض تندهن يعني تنخليه يعني تندهنو من الفوق ماشي تلصق به. تنبقى مستمره بنفس الطريقه باش نشد لي شوسون حتى تنكمل العدد اللي عندي كامل. يعني تتكمل الحشوه يعني وبالنسبه للاباط راه واخا تشرط لكم ممكن ديروا لها السلوفه وتخبعوها في المجمد. النهار اللي تحتاجوها تلقاوها واجده. وتدير ديري كي شاهدتوا بان ما دلكتوش يعني بيديكم دلكتوه بالدله كتبقى مزيان بالتوراق، تيبقى محافظ على التوراق ديالو. كيف شاهدتوا تندهنهم بالبيض كالعاده ولا صوص الصوجا، وتنزينهم بالزرار على حسب الاختيار ديالكم. ونفس الطريقه تندخلوهم الفران على درجه 180 تقريبا ديك ثلث ساعه، على كيف قلت لكم على النار تكون مجهده. هانتوما معايا على ما نكمل باذن الله. البنات زوينات الحادقات الفنات ها هما لي شوسون وجدهم بعد ما دهنتهم بالبيض. درت لهم لاصوص الصوجا تعطيها لذه وتعطيها مذاق وتعطيها نضره جميله. لاصوص الصوجا تتواتى في هذه المسائل ديال المرقات والملاحات بصفه عامه. بالنسبه للتزيين انا زينت بشويه ديال الزرارع بالاختيار ديالكم كذلك. وبالنسبه للفرomage درت شي حبات بالفرomage، ودائما تنقول لكم التزيين تيبقى بالاختيار ديالكم. نتمنى الوصفه ديال اليوم اللي كانت عباره عن لي شوسون بحشوه رائعه، نتمنى ان شاء الله باذن الله تعجبكم كذلك وتنال اعجابكم بالطبع. ودائما شكرا لكم بزاف، ودائما تنقولها وانا تنقرا دائما التعاليق كامله، ودائما تخليوني فرحانه ومبتسمه مع راسي تنقولها وانا مأكده وانا عاجبني الحال. تحياتي لكم كاملين، الله يخطيكم، اللهم تعالى ربي يكبر بكم ويعطيكم العز والنصر دائما. وتحياتي للجميع وتنعتذر منكم بزاف بزاف بحكم ان الشديد ديال الوقت دابا مزير، الوقت العامل ديال الوقت والعامل ديال الظرفيه ديال الخدمه. نتمنى ما تاخذوش مني موقف، وشكرا لكم كاملين. وان شاء الله باذن الله الجايه تيكون ان شاء الله باذن الله احسن.
وضيف يوفق الجميع، وشهية طيبة لكم ولينا كاملين، وتحياتي للجميع، ونتلاقاو بإذن الله في وصفة واحدة أخرى. راه لي شوصون جاو فنين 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 ما شاء الله بلا بات فيوتي. ها أنا غنشارك معكم أو نقسم معكم وحيدة باش تشوفوا التوريقة ديالها. شوف مورقين، والحشوة كذلك غزالة، ولابا طايبه كي تشوفوا راه طايبه مرقه غزاله فينا. نتمنى ان شاء الله باذن الله تجربوهم تيستحقوا التجربه ديالكم. وشكرا بزاف بزاف لكم كاملين. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.